بيبدأ الفيلم مع أولي وهو حيوان صغير وكيوت وبيحب يستكشف الجزيرة اللي عايش عليها. وفي يوم من الأيام أولي لقى مراية قديمة وجات له فكرة غريبة إنه يحولها لنضارة غطس، وبينزل المية وبيجربها، بس طبعا ما بيلاقيش هوا يتنفسه، فبيطلع تاني وبيعدلها وبيركب لها خرطوم طويل كأنه أنبوبة أكسجين. والمرة دي الخطة نجحت، ونزل أولي يتفرج على جمال عالم البحر والسمك الملون. وهو مستمتع بيقرب من سمكة كبيرة وعجبته جدا، بس الكارثة إن السمكة دي كانت ناوية تاكله. وفي آخر ثانية بيظهر أبوه كالو اللي بيشده وبينقذه من بين سنان السمكة. وبعدها كالو خد أولي للبيت وبيحذره إنه يبعد عن أي مخلوقات غريبة وما يخرجش بره حدود الجزيرة. فأولي بيزعل لأنه بيعشق المغامرات والاستكشاف. وفي وسط الزعل ده بتدخل جدته وبتبدأ تحكي له أسطورة ذئب الوادي. والجدة قالت إن زمان كان في ذئب مفترس مسيطر على الوادي، لحد ما ظهرت أشجار الزوق العملاقة. والأشجار دي كانت طيبة وعندها قدرة سحرية إنها تحول الحيوانات لكائنات تانية علشان تحميها. لكن الذئب الشرير سرق الطاقة السحرية دي وحرق جزء من الأشجار وطرد الباقي، وبقى هو الحاكم الوحيد للوادي. وبالرغم من القصة المرعبة، أولي مخافش، بالعكس ده كان حاسس إنها محتاجة أكشن أكتر. وبعد شوية أولي بيخرج مع أهله علشان يحضروا احتفال القطيع بجمع أكل الشتاء. وهو هناك بيشوف طائر صغير اسمه الجافن، والجافن ده نزل على الأرض وبحكم طيبة قلب أولي بيقرب منه وبيديله أكل. فالطائر بيعجبه الحركة جدا وبيطلب من أولي إن هو يفتح له ثمرة تانية عشان ياكل. فأولي بيبدأ يعلمه إزاي ياكل لوحده. وبعدها أبوه كالو شافه وحذره من إن هو يقرب من الطيور دي، بس أولي قال له يا بابا ده مجرد طائر غلبان وجعان. وفجأة الطائر بينادي على عيلته، والعدد زاد جدا وبقوا جيش من الطيور اللي بيخلصوا على مخزون الأكل كله في ثواني. وبعد فترة كبيرة بنشوف كالو مجتمع مع القبيلة بتاعته وبيقول لهم إن هم تقريبا هيخشوا في مجاعة، وده لأن الطيور خلصت على الأكل بتاعهم. فأولي بيحس بالذنب وبيقرر يتصرف، فبيرمي المراية بتاعته فبتنكسر وبتعكس ضوء الشمس في عيون الطيور، فالطيور بتخاف وبتهرب. وفعلا أولي بيستخدم الحيلة دي وبيبعد كل الطيور، بس في طائر بيهجم على أولي، والاتنين بيتدحرجوا مع بعض لحد ما أولي بيقع في حفرة عميقة. وجوه الحفرة أولي بيشوف زهرة مضيئة، فبيحاول يمسك حبل علشان يطلع بس الحبل بيتقطع وبيقع على الزهرة مباشرة. وهو بيقع كان بيشتم في الجافن. وبعدها أهله بيقعدوا يدوروا عليه لحد ما بيسمعوا صوته طالع من الحفرة، ولما طلع كانت الصدمة، أولي بقى في شكل طائر الجافن. فأهله بيخافوا وبيفتكروا إن الطائر أكل أولي، فبدأوا يحدفوه بالحجارة وبيخوفوه بالنار. فأولي بيهرب وهو مش مستوعب إيه اللي حصل، لحد ما بيقع من فوق تل وبيفقد الوعي. وتاني يوم أولي بيفوق وبيلاقي نفسه مع 3 طيور من الجافن اللي أنقذوه، وكان خايف جدا من الأول وحاول يجري، بس لما بص لنفسه في المية اكتشف الكارثة، بقى عنده ريش وجناحات. فالطيور ضحكت عليه وقالت له إن هما هيعالجوه، واكتشفوا بالصدفة إن أولي عنده قدرات مش عندهم. أولي بيعرف يتكلم مع الحشرات وكمان بيعرف يعوم تحت المية لفترات طويلة، وده ما كانش طبيعي للطيور. وهما بيتكلموا سمعوا العواء بتاع الذئب الناري، فالطيور لونوا ريش أولي بالأسود، وده عشان يستخبى وسط الشجر وبيهربوا هما، وده لأن أولي ما كانش لسه بيعرف يطير. وبعدها الذئب بيجي وبيشم ريحة غريبة بس بيمشي، وأولي أول ما بيتأكد إنه ماشي بيروح للنهر عشان يغسل نفسه. وهناك بتظهر له السمكة اللي حاولت تاكله زمان، وأولي بيحكي لها إن طاقة أشجار الزو هي اللي غيرت شكله. فالسمكة قالت له إن في زهرة تانية، ودي عند الشجرة المدورة الميتة اللي ممكن ترجعه لطبيعته. فأولي بيجري لهناك وبيقابل في طريقه آيفي، ودي واحدة من الطيور اللي ساعدته، وقررت إنها تروح معاه. وبعدها بيوصلوا للزهرة، وأولي حذر آيفي إنها تلمسها، بس هي ما سمعتش الكلام ولمستها، وهي برضه بتتكلم عن البوكو، وفجأة بتتحول لحيوان البوكو. فأولي بيتعصب جدا لأنها بوظت خطته، بس السمكة بتظهر تاني وبتقول لهم إن في زهرة تالتة، ودي موجودة عند الشلال العظيم. وهما ماشيين الذئاب بدأت تطاردهم، فبيدخلوا كهف غريب الذئاب خافت تدخله، وده بسبب تعابين الجذور اللي مستخبية في الأرض. فأيفي شمت ريحة غريبة، وأول استغل حاسة شمها القوية لأن حيوانات البوكو عندها حاسة شم قوية،
واستخدمها علشان تكتشف تعابين الجذور المستخبية في الأرض من الجذور العادية. وبدأوا يمشوا بحذر، بس الذئاب عملت دوشة خلت التعابين تصحى وتطاردهم لحد ما بيوصلوا لحافة الجبل. فأولي بياخد قرار شجاع وبيطير لأول مرة وبيشيل آيفي على ظهره وبيهربوا في السماء. وأولي كان فرحان جدا لأنه أول مرة يجرب إحساس الطيران، وفضل يلعب هو وآيفي. وبعدها وهما بيرتاحوا بالليل، آيفي بتحكي لأولي إنها زمان قابلت حيوان بوكو وعلمها إزاي تفتح بذور الأكل وقت المجاعة. فأولي سكت ومردش لأنه عرف إن هو كان الحيوان ده اللي ساعدها زمان. وتاني يوم الصبح وصلوا للشلال ولقوا الذئاب مستنياهم، والسمكة كانت هناك برضو. فالسمكة عرضت إنها تضحي بنفسها وتشغل الذئاب عشان هما يوصلوا للزهور، وقالت لهم إنها نفسها تبقى زيهم. فأولي وعدها إنه هيجيب لها زهرة تتحول بيها. وفعلا السمكة شغلت الذئاب، وأولي وآيفي وصلوا لزهرة واحدة بس. فبدأوا يتخانقوا مين يتحول الأول، بس الذئاب حصرتهم. فنطوا هما الاتنين على الزهرة في نفس الوقت وهم بيقولوا سمكة البوجل. فالنتيجة كانت إن هما تحولوا هما الاتنين لسمك ووقعوا في النهر. فأولي انهار من الزعل، بس السمكة الكبيرة تدخلت وقالت لهم لازم توحدوا قوتكم عشان توصلوا. وفعلا اعتذروا لبعض وبدأوا يعوموا كأنهم سمكة واحدة. وبعدها بيواجهوا دببة مفترسة وبينجوا منها بذكاء. وفجأة جروا ذئب صغير بيقع من فوق غصن، وأولي بكل شهامة بينقذه من الدببة وبيرجعه لأهله. فالذئاب الأم بتحترم الحركة دي جدا. وبعدها أخيرا بيوصلوا لمكان فيه زهور كتير، وآيفي بتلمس زهرة وبترجع طائر الجافن، وأولي بيلمس زهرة وبيرجع لشكله الطبيعي البوكو. ولما بيسألوا سمكة البوجل هتختار إيه، فبتلمس الزهرة وبتتحول لذئب ناري. والسمكة بتطلع هي نفسها روح الذئب الشرير اللي كانت محبوسة، وقالت لهم إنها خدعتهم علشان ترجع تحرق الوادي كله. وبعدها الذئب بيضرب آيفي وبيهرب. فأولي بيحاول يشيل آيفي اللي كان مغمى عليها وبيوديها لسرب الطيور علشان يعالجوها. ولما آيفي فاقت بتجمع كل الطيور وبتقول لهم إن هما لازم ينقذوا الوادي ويبقوا إيد واحدة. وبيطيروا كلهم وبيشوفوا الحيوانات محبوسة وسط النار، وبدأوا يدلوهم على طريق النار. وبعدها الذئاب بتظهر، بس المرة دي علشان تساعد أولي والحيوانات، وده تقديرا للي عملوا مع ابنهم. فالكل بيتجمع عند جزيرة البوكو، وده لأن الغابة كلها كانت بتولع. وبنشوف أبو أولي خايف يدخلهم، بس أولي بيقنعه إن الثقة هي اللي هتنقذهم. وبعدها الذئب الناري بيشوفهم وبيفضل ينادي على أولي وإن هو هيدمره. فأولي بيجري للحفرة القديمة اللي وقع فيها وبيتمنى إن هي تطلع له زهرة أخيرة. وفعلا الزهرة بتطلع، وأولي بيطلب إن هو يتحول لشجرة ذو عملاقة. وفعلا أولي بقى شجرة ضخمة وواجه الذئب، والذئب بيحاول يحرقه بس أولي بيقيده بجذوره وبيهدم صخور النهر. والمية بتغرق الوادي وبتطفي النار، وأولي والذئب بيغرقوا في المية العميقة. وبعدها آيفي جريت وقعدت تدور على أولي في كل حتة وما لقيتوش، والكل بيحزن عليه وبيفتكروا إن هو مات. وبعد فترة الغابة بترجع تزدهر والحيوانات بيعيشوا مع بعض في سلام، وكل ده بفضل أولي. وفجأة بتظهر مجموعة من أشجار الزو اللي كانت بتتحرك ناحية المكان بتاعهم، وآيفي بتطير وبتدور وسطهم لحد ما شافت أولي. وبنشوف إن أولي رجع لطبيعته وحكى لها إن الأشجار أنقذته ورجعته بوكو تاني. وأولي رجع لحضن أهله وعاشوا كلهم في سعادة وسلام، وأشجار الزو فضلت تحمي الجزيرة للأبد. وكده يكون خلص فيلم النهاردة. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وشير لو الفيلم عجبك، واشوفكم الفيلم اللي جاي. مع السلامة.